يا حسرة الزمرة يوريس. تو داخل الاحياء ولا الديار تو؟ يعفس كل شيء. يا اخي ما تشوفش هيك اربع في دار في البرازيل ولا ولا ال vue جميلة من البركون يعني. نبداو يوم جديد. يلا بينا my friends. 7 صباحا. اسانسير عجيب حسيب. عجيب غريب. موديل قديم هذا انتيك، باش تشوفوه صوتي ما فماش. بسم الله. هاي وينو ال zéro؟ لا والو فما ال zéro. انا نسيت كيفاش هبطت. هذه عبارة حابة تسكر عليك. عملوا ما ذكركمش في الاسانسير بتاع شو اسمه بتاع Resident Evil، stage بتاع الدمية. وقت نلعب في stage بتاع الدمية الاسانسير هذا يركبني الرعب. انا كان جيت بلا صندوق غادي. محامي يعملوا لي ولا خايب على الاخر يرجع يا معلم. It's big day. وين ننساه الاسانسير هذاك ولا ما ننساه؟ يوم جميل هذاك. يوم فجعني نهارتها فجعني. ال départ نتاعو الصباح. يلا العساس اخر هذا، عساس الصباح مش تاع الليل. ولا امور امن وامان خويا برشا. Bom dia. Bom dia. عساس اخي هذا عساس. امن وامان خويا برشا. Bom dia. شنو امن وامان؟ هذا اللي يعس على السكر نتاعو هذا ولا مش؟ يعس على شنو هذا؟ ليه مأمنة؟ مأمنة البرازيل مأمنة. إيه. هاي بالون بران. حركية كبيرة. الناس ماشية إلى العمل. حركية كبيرة. يلا بينا my friend. نقول لكم اليوم مش فما. اليوم ارحب يا حاتم، ارحب ارحب خويا الغالي، يا ربي يبارك لك صاحبي الغول. والله بالله حاتم وقلوب يا تشاد. مخصص للفافيلات، اخطر احياء البرازيل وريو دي جانيرو، ومش الفافيلات السياحية كذا و guide. لا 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 لا، عندنا معانا شخص قوي ومفاجأة وجنسيته مفاجأة. حلمي يا العملاق، حلمي وقلوب. تونسي، اي معام تونسي ولد الفافيلات، هو اللي باش يتجول بينا ويورينا الحياة الحقيقية في الحوم البرازيلية. يلا بينا my friend ناخذوا اوبر كالعادة. اوبر normalement انا يعمل لي discount ولا حاجة، نستعمل كان في هو ونمشيو لل location نتاعنا. Let's go. انا الحقيقة حماس هك، متوقع يوم قوي الحقيقة والله. عزيز هذا صديقنا التونسي قال لي باش نهزك لبلايص ما مشى لهم حد، donc حماس هوني. استنيت كرهبة في الاخر خديت موتور. تحسوا بشي براكيه. صدقني اسمه ما طلعش وراها هذا يعني. والله اسرع ساعة من الركبة، ريتها من الركبة نتاعو على الموتور بانت لي ماهيش ما غير وراق، زاد بينها لي ما غير وراق، حتى لو كان بوراق ريتها من التهويده نتاعو عمل هكا ولا لابس casque يعمل هكا تالي وراه يخسر. Obrigado. تفرج تفرج، صدقني حتى لو كان الموتور بوراقها السيد هذا يبينها لي ماهيش وراق، صدقني زيد يبينها. تفرج تصوري طالع انا ورايا دايما البرازيل. بعد اللي قام غصورني وينك ال graffiti pistolet حطوا لي لهنا في رقبتي ويعمل لي tranquilo وانا مانو tranquilo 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 tranquilo. ولا ما نعملها انا برجولية مكسح قلبه من شو. Obrigado amigo. My friend، انا déjà راني في دخلة الفافيلا راه. وين عزيز قال لي يجي. Bon، نصور وحدي شويه، لما حالة من الاضمن والاحسن نستنى عزيز يجي باش نجم نصور، خاطر لهنا جماعة قويين برشا. Une fois دخل واحد ويصور، المعلومات توصل. لازمك فيزا باش تدخل لهنا، حرفيا لازمك فيزا، معناها لازمك جماعة في بالهم ولازم معاك شكون. فرجك الخيول كيفاه والدنيا، ها اسلاك والضوء هذول باش يعلموا عليا. سايين شو الضوء كيفاش لهنا. شو الكواب الاخت؟ My friend، hello my friend. مرحبا بك صاحبي، ça va؟ Ça va؟ شنو الجو؟ لاباس؟ بريقل. This is عزيز my friend. مرحبا بك. ولد الفافيل. هيا نبداو نهارنا باش عزيز من الحجامة نتاعو تحسه غبار. قهوة الصباح. عنده القتلة نتاع الغبار. نبداو يعني. يومنا بقهوة الصباح، يلا بسم الله. قهوة ولا جيور هذا؟ Ça va؟ مريقل، شنو الجو؟ انت مريح اليوم ما مشيش؟ اوه، احسن حاجة اخوي. قال لي مهدي تخدم على كل تمشي ولا تم ولكن تبقى باردة شويه. اه، في ال saison خليها. جبهة تصير. Meu amigo Mohamed. Bom dia. Acabei de acordar. تونيزيا والله لو قمت. بالله good morning. عادي، normal. عادي يا مديرك البوس. Ai, gente. وقت جبتها لها هذيك؟ وقت جبتها لها؟ جبت لها معايا. اسمع سيدي، ça y est, you're Tunisian now. Tunisian عروبة عروبة هوبا هوبا. And you مشي البرازيل لبسها جب. And you also are Tunisian too. Half Brazilian, half Tunisian. اكثر você metade brasileira، metade tunisiana. بال كل شيء my friend، قهوة الصباح بحذا الصديقة، ها صديقة تونسية اللي هي انطونيو انطونيو. انطونيا انطونيا انطوني. باهي، باش يفسر لنا عزيز شنو هي برنامجنا اليوم، خاطر برنامجنا بدا على الصباح بكري، عندنا نهار. بدا شنو؟ باهي، باش يفسر لنا عزيز شنو هي برنامجنا اليوم، خاطر برنامجنا بدا على الصباح بكري، عندنا نهار قوي. هكا ولا عزيز؟ كيك ان شاء الله نمشيو ثلاثة بلايص، كل بلاصة وعندها عادات وتقاليد. ساعة نمشيو البلاصة الاولى هذه وين تخلقت الفافيلا، كان فما فيلم تخرج اسمه Cidade de Deus، مدينة الاله. بلاصة هذه تخلقت فيها الفافيلا، تخلقت فيها اي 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 اي، هكاك هكاك، حتى انا في بالك هيك. احيانا معناها خرجت فيها المافيا والواحد اللي يبيع في ال drogue واللي يبيع في الواحد في المخدرات وكذا. وبعد كان نمشيو لبلاصه اخرى اللي هما ديما يتعاركوا معاهم، معناها هما هذوما اللي كما يقولوا كانوا حاكم يخدموا في الشرطة قبل وتكسروا، خرجوا من الواحد. ومشاو للفافيلا، دخلوا في العصابات. لا، ما دخلوش في العصابات، حلوا وحيد وحدهم. هذوما يتسموا ضد العصابات. ضد العصابات. هذوما يدفعوا لهم جماعة التجار، يدفعوا لهم الفلوس باش يحميوهم من جماعة المخدرات. ياخذوا عليهم max، فهمت؟ هذوما جماعة ميليشيات، عبارة ميليشيا ميليشيا غربية وصل قليل. ما نتصورش، لا لا ما نتصورش، نتصور تيوصلوا. Trafic كبير. Trafic كبير. زعما شي كر عليا هذول مشيو قلت له. الميليسيا هذوما الاخرين، جماعة ال drogue يسموهم bandido. يا. الميليسيا، يعني الميليسيا هما اللي ياخذوا الفلوس من عند التجار باش يحميوهم من ميليسيا ريتها ميليشيات، ميليسيا يدي bandido. من ال bandido. لا لا. وفما ما اقوى من هذوما الزوز، فما ال Comando Vermelho، هذوما خاصين بالمافيا بالفافيلا. لا، هذوما Comando Vermelho موجودين في امريكا اللاتين. شنو المواضيع اللي تسمعهم 9 نتاع الصباح في القهوة في الحومه؟ تبدا حاطين الجزيرة فهمتني و2000 في 3 وتبدا تحكي المواضيع هذه. كما تقول احنا عندنا داعش. اي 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 الله. هما عندهم لنا زاد comando vermelho هذوما. هذوما اقوى منهم الكل، هذوما يقتلوا direct، يقتلوا العباد ويعملوا برشا. لا بلا هذوما direct. كما قلت لك كما داعش. داعش ارهابيين، هذوما ارهابيين ارهابيين. تو نشوفوهم اليوم ارهابيين. نمشيو ثلاثة بلايص مختلفين خاطر ما يجوش يعيشوا مع بعضهم. اي وحيد معروف كل واحد في بلاصة، واحنا باش نزوروهم. والبلايص هذوما لازمهم فيزا، احنا طلعنا الفيزا نتاعنا، عندنا الفيزا. ماشي ليه سي مشي ولا مشي غراب متريني تو شنو يفطر الصباح؟ والله فطور الصباح بالقهوة الصباح هي. café de manhã. هي قهوة الصباح. باش نوريك اليوم قداش مغرومين بالقهوة، معناها حاجة أساسية، حاجة مقدسة لهنا. أما هما شنو مشكلته الحاجة معناها محليها الزح، محليها محلى جبولات البرازيل. différent علينا انهم قالوا حلوا مركز وحدهم، هي حالين مركز هذوما ال bandido ولا شكون؟ الحب هو بدنه بيت الحاجة هو البترول ينجم يكون خو انطونيو دارفيو هو اللي عداو، ينجم يكون كل شيء ينجم يكون. ياكلوا برشا المالح على الصباح. ال salgado يقولوا له هما مالح. انا بيدي راني مالح الحقيقة اكثر من احنا لا، احنا مستانسين كرواسون. اي مخلط وفطيره وذراع. الصباح شفت الصباح؟ عجة كنت ناكل عجة قبل عجة. والله انا اليوم عملت 10 مروب وحيد عياري. هذا الصباح وليت مروب. بعد تقول لي ما عطيتوش. لا سي تو وجعت وكملت. صحن تونسي. اماني بوشورية نحب الحلو. استانس بالحلو. اسمع سيديا والتوست بال eggs huevo huevo queso كاكيس عاوني queijo Ovo. Ovo. Bife de três letras. والله بالجب اخويا منورة والله. مسيطر معي فراد مسيطر. قال البس الجبة على الصباح. على الصباح قوم من النوم تلبس جبه تونسية. نحب نشوف كان جبه تونسية. والله حايط مسيطر معي فراد. Tem filtro isso, né? Tem filtro tem. ايش تحكي ايش قالت؟ خلي direct نبدا نص نهار. شباب شفتوا الصباح انتم؟ احكيوا لي على رواحكم شنو تعملوا الصباح؟ شنو فطوركم الصباح؟ شو الكوارث تو؟ 11 يجيكم مارك يا غير 4 كزاز اكسبريس كعبتين. مرحبا يا عاتم مرحبا. هريسة وطن، هريسة وطن بيع عندنا جماعة الهريسة وطن برشا. زيت زيتونة حلمي زيت زيتونة هذه نص نهار طلع عليك زوز هوت مرداك هذه مقلي كسكسي انا 12 نيكال ملاوي كعبتين ترواسون لوبيا نفطر direct. تدخل على نص نهار direct ما تعرفش الصباح فطور الصباح ما تعرفوش. ها شو تدليل الرجال صباح ريقت فاضل بتاع البارح رود هذا ما نفطرش بوريكوف صح ولا بلابي تروسو اخوات غير كابتن ارتاج jus d'orange. شكون jus d'orange؟ Jus d'orange يا تاوس يا تاوس. علاش كتبت jus d'orange في وسط هذوما؟ علاش واحد يعمل لك jus داخل يعمل لك 12 بير داخل يعمل لك كعبتين ارتال داخل كعبه كل ترواسون جاي في وسطهم تعمل زوز تعمل jus d'orange اربع كعبات وبانو عجة بانو عجة واربع كعبات علم البن لقمي لبارك بقلب وانا جاي في وسطهم يعملوا jus d'orange. قاعدين no café da manhã. قالت لك كان من النوم وانت ما خولي وجهك. تعرفوا منين تلم الشاط بتاع الكيك ونحطهم في بيت تلمهم الكل الولاد الولاد برك لم الولاد نحطهم في بيت وندخل لهم رفيق ونسكر الباب. مات مشى فري برايك. هكا معناها فماشي فلتر على الاقل فيه. لا A gente امورك no café da واضحة. manhã com a cara de acordar لا لا جوك باهي. com essa câmera aí امورك na واضحة. والله ما احلاهم على طبيعتهم هكا من غير ما هكا كملوا شي فترة، كملوا حانوت فترة. حجامة. اسمع يا سيدي، شوك البسكليت عنده و transport نتاعو هذي مولانا، خاطر l'Uber غالية وكله هو يتحرك ما شاء الله منه ومنه، عنده بسكليت électrique ولا جميلة جدا. جميلة. ارحب انا، thank you انا، thank you، thank you انا، thank you يا حاتم، يا حاتم، يا حاتم، بلي حتى انا حابب تدعم في الكيك يا حاتم، والله ربي يفضلكم، والله بلي انا وحاتم وقلوب تشاد ما همش مقصرين معانا، الله ينورهم، والله ربي يخليكم. شو نتحركوا بها هذا اليوم؟ نمشيو غادي كا وقعد جيت راس حاجتي بيه شوي يا اخي. نحطوها بحذا الدار. هاي تهزوز. thank you انا. اسمع يا سيدي، والله كاس. حطيت شي ثقيل. تصور انت قلت thank you انا، نخزر هكا على اليسار، استانست بالكاميرا على اليسار. thank you انا. مريق، الامور واضحة من هنا، الامن مستتب. هذه ما صارتلكش على 70 دولة. يا ولدي ما صارتش. هذه ما صارت، هذه والله ما صارت. انا حاسس اليوم باش يشوفوا حاجات ما صارتش جملة. ايواش. فما عساسه تو هوني. تتسوموا مخ، خايفة عساك ولا خايفة عساك تتسوموا. مازال بكري تو. رقدين مازال. شنو هي اسمها الفافيلا هذه؟ هذه اسمها تيجوكينيا. تيجيكي. تيجوكينيا. تيجوكينيا. oui على mamacitas. هاي انا في توجوكونيا. هذه قبل في عهد الرئيس اللي قبل هذا اسمه بولسوناري، كانت يحكموا فيها. بولسوناري يهودي ذا، صهيوني ذا. صحيح، هذا يساري متطرف، ربي يعافيك. يساري كان يحكم في البرازيل قبل 2022. كان هذا المعلم، في عهده هو كانوا البلاصة دي يحكموا فيها جماعة اللي كانوا يخدموا في الشرطة قبل، كانوا كذا في المكسرين، الشرطة مكسرين، كانوا عندهم سلاح، كانوا ياخذوا ال max من عند التجار الحوانت اللي عندهم حوانت اللي يسترزقوا كذا، ياخذوا من عندهم باش يحميوهم، comme quoi باش يحميوهم. من بعد كي جي الاولى هذا، دخلوا عليهم الجماعة نتاع العصابات المسلحة نتاع ال drogue وفكوا البلاصة هذه. تو تصور انت اخطر نهج في البرازيل ما فيش هو كياسات مكسرة وما فيش زبله مطيشه لبرا. البلاصة دي يحكموا فيها جماعة اللي يبيعوا في ال drogue. هذه البلاصة ولات نتاعهم. تحت السلطة نتاعهم. تحت ناجل فما وانا جانا السيطرة نتاعهم. فما معناتها صح. الجماعة الاخرين ما عادش بسلاح يعني مش زعما يعرضونا يوريهم تو. تو يسرق حتى حد. اول حاجة ما ما يسرقوش لنا ولاد الحومه. نحن في بلاصة ولاد الحومه. ولاد ما يسرقوش. ما يسرقوش بعضهم. اللي يسرقوه اللي يسرق لنا يشدوه، يسرق يقعدوا يشدوا مدريه ويقعدوا يضربوا فيه يديه وسقيه لين يقيموا عليه الحد او يطبقوا في الشريعة. تقولوا يعملوا في الشريعة والله العظيم. اما حد براني يسرقوه بالطبيعة. لا لنا ما تنجمش تسرق حد براني كيفاش مثال معناها انت تحكي ما يسرقوش بعضهم ولا ما يسرقوش لنا في الحومه، انت جاي حتى الضيف ما يسرقوش. حتى بركوك لنا وتطلع للجماعة، الجماعة اللي يبيعوا تطلع لهم قول لهم راهو حقروني، قول لهم كذا يقفوا معاك. ولا رجال. اي معناها كي امان، معناها الدخلة للفافيلا. لازمك تفهم حاجة اللي لنا à part انهم عندهم عرك مع الشرطة، راهو الامان لنا خير من انك في البلايص touristiques. تحسوا عليه تراشق يحكي، انا نحسه يشبع علي. نسيت شوي يقول انا كاسر. نفسي انا معاك في هذا. فهمت شنو؟ هذيك الناس تتنطر وتتبركها وكل شيء. لا ما يبركك حد، ما ينطرك حد. فهمت شنو؟ هذا هو اللي ما تروحش البرازيل. اي تسمع كلامه ما تروحش، مش يروح. انا قلت لك امان امان معناها. يعني بس كده نحطها تبات لنا. حطها وتمشي. نمشي باش نمشيو تو ونخليها لنا، فهمت؟ حاجم بقزازه يعني بالرسمي شنو حاجة مكايه. هنا دارك لهنا تنرجعوا لها بعدك الدار نتاع عزيز. ما هو الجولف لنا والله هو جولف بحذاك. الجولف بحذاك. شو معناها ريت بناتهم واد كيما شوف دار ودار صاحبته. شوفوا الديار كيفاش. هذه مداهمة، هذه اسمع. فيديوهات تلقاها مداهمة. صحيت. سيدي هاو العلم موجود، علمنا مرفوع، امورنا واضحة. Drapeau فلسطين و drapeau تونس. خويا منظم my friend ولا منظم؟ منظم my friend. Drapeau كبير تاع تونس هذاك زاد شنو؟ يا مكوفراه انت محتلة الفافيلا. والله يا جماعة عندنا تونسي محتل الفافيلا، هاو ولد بستير. ومنين من بستير؟ من ربط. اسمع بستير centre معناها. بستير centre ولد. ولد ال centre. اسمع يا سيدي، وين سقانس وين وين طاب ربي. اسمع يا سيدي اسمع. وتحية جماعة مسير كل. يا جماعة مستير راهو عندكم مستيري محتل الفافيلا لهنا، والله انتم في بالكمش راهو كاسح كاس. صحيح نمشيو للوجهة نتاعنا الفافيلا. بوس فارغة. باينة بلاصة مأمنة، أنا على العباد كلها ماشية، مش كان هما ماشيين. على خاطر العباد الكل تخرج تخدم تو. يا كيفاش يخرجوا يخدموا يمشيو لباها. البلايص هذوما ما يخدموا ماهيش طريقة نتاع ناس يمشيو لها. شوفور يعني مش قادر يمسها حد، علاش مسكرها لوحده؟ منه يسوق منه مكان منه يخرج. كان تحط كاراتك تتعدى. هبطنا من البوس، وين وصلنا توا عزيز؟ توا وصلنا لهيو داش بيدرش، هذه هيو داش بيدرش. قالوا خلصت بلاصة برك. شكون هذا؟ شوفور. بالله؟ كيفاش فهمت؟ قال كيفاش فهمت؟ برازيل. شنو بالبرازيل؟ منين تفهم البرازيليين؟ قريت برازيليين. وين؟ في الفافيلا معاهم هذا؟ لا لا. مثابت قريتها كهو؟ قريت كهو زويد على روحي. ثاني اكبر حي اكتظاظا بالسكان بعد هوسينيا. في ريو. هذه ثاني اكبر. باهي هذه تحت حكم جماعة كما نقولوا الميليشيات. احنا الميليشيات هذوما جماعة اللي هي بالبرتغاليه شنو خاطر نفس الكلمة هي بالعربي. يحكي برتغاز مش بالبرازيليان. هو يحكي برتغالي، شو تعمل بالبرازيليان؟ ها؟ تطلعش انت الكاسر زاد. ها؟ ياك علي زاد عندك انت شوية زاد عيط. وين عيط؟ ميليسيات. هي ميليسيات هذوما جاية من كلمة ميليشيات، نفس الكلمة. فسرتها لهم انا يا متشو من بكري. اللي هما هذوما كانوا يخدموا في الشرطة. كانوا يخدموا في الشرطة مكسرين، معناها شلقوا بهم يخدموا مع جماعة ال drogue. هذوما يحكموا فيها البلاصة، يعني انت لنا مثال ما تنجمش تتكيف في الزطله في الشارع، ما تنجم تعمل شيء. يصبوا. مش يصبوا اصلا، هما يعاقبوك، عندهم سلاح بس. يعني تحت الحكم نتاعهم. وش يعملوا هذوما؟ هذوما ياخذوا المكس من عند جماعة التجار هذوما اللي عندهم الحوانت. ياخذوا عليهم 30 ريال في النهار، معناها حكاية 7 أوروات. 7 أوروات. عاودنا نفس الحكاية، باش يعاود حكاية 6 7. يعاود يحكي عن الميليشيات يا ودي، يمشي مشيت بركة الميليشيات. انا قاعدين نفهم في قوانين الفافيلاس نحن تو. كل حومه وفيها اللي شكون يحكم فيها. كما قلت لك فما ثلاث انواع، فما انواع الميليشيات، فما انواع العصابات، فما انواع الارهابيين. الارهابيين اللي كما نقولوا احنا، كما نقولوا كداعش وك يا هذوما اللي يقتلوا direct. هذوما اللي يقتلوا direct. فما ثلاث انواع، فهمت؟ كل نوع وين يتمركز وين كذا، وين المركز نتاعو وين كذا، فهمت؟ كل واحد وين يتمركز. لا فافيلا القوانين. القوانين هذه كل واحد قانون نتاعو. ياخذ خاطر حاكم قديم، خاطر هو في بعضهم يتسمى حاكم في بعض. يعيش حياته، فهمت؟ يدخلوش تو الناس الكل مسيب. لكن عندك رخصه، لازم عندك. شو الوحيد هذا يخسر؟ اخسر، شوف الماشي هذيا الاولاد اخسر. رخصه. تو هذا قال لك بالرخصة ليه؟ اخسر. حتى بالرخصة ما عندكش. تفرج. حق كان جماعة باش ينحي شوف ال GTA شوية سلاح، لكن ولات اكثر سوءا كما يقولوا. هو معروفة. معناها كي حاجة تشدها عليهم تولي مرغوبة اكثر. هي واحد يعمل مش تحسوا هامستر بالراسي شبه شوية. واحد قال لك يقلقنا دور جونتا. شنو دور شنو؟ يدور كراي ما كانش. سلام. هذه عمرك غدوه تلقاه في الريال. بالرسمي غدوه تشري الريال صعب ما تشوف. السلام عليكم. Tudo bem? Você é árabe? Tudo bem? Tá passeando? Então, eu já. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام Eu عليكم. moro aqui tem um ano. É? Mas eu passei aqui. Que bom, né? Aqui bom. Então, aqui dá para fazer um vídeo, né? É. Tem canal no YouTube? هذه الجالوريسات نتاعهم الاولاد. يوتيوب. Aqui, tranquilo. YouTube? يوتيوب. Deixa eu تصور, deixa eu تصور. Depois Pode passa. Pode falar. Pode falar? Pode. Tudo bem. Coloca. قال لك اليوتيوب بتاعه مش بالك يتفرج عليه. اي اي اي. Sonia, Marrocos? Non, Tunísia. Tunísia? Outro dia eu atendi argelino ali na minha loja. Ah, que bom. Um argelino. Ele mora aqui? Não, ele tava passeando também. Passeando. Tirando férias. Tá maneiro. عملنا abonné جديد من الفافيل. Antes tava onde? Antes estava na Tijuquinha. Não, em país. Ah, país? É. Ele estava. شنو ايش قال؟ França, ele estava França? na França. Mas França ele vai às vezes. Sim, sim. da França. ساو باولو، ريو دي جانيرو. 70 países. Caraca. Ele قالوا حرحره حرحره. conhece Irã, Bangladesh, Afeganistão. Ele é mais pior que Brasil, sabia? Então, ele é perigoso demais, mano, lá. É, Bangladesh, o bagulho é doido. Mano, Bangladesh, Afeganistão, mano. Afeganistão. ايران، سوريا، سوريا. سوريا. Muita bomba. Dangerous. É isso, rapaziada. Valeu, cara. Aqui Obrigado, muito tá? tranquilo, pode valeu, andar. Valeu. Muito obrigado. Tamo tá? junto. Obrigado, obrigado. دخلوا عليه في وقت غلط. صحيت هاي. من اللي قلت لك ما تصورت حتى نصور اللي دخلت معاه هو فاق تقول. فهمت؟ Tranquilo قال لك لهنا. لحظة لحظة. Fala, irmão. Tem rua para sair daqui, mas tem. قالوا لحظة لحظة. Obrigado. Obrigado. هاي دخلنا في الأزقة. تفرج كالزنيقي. الزنيقي نتاع الحام. هذه اللي بدينا بها الفافيلا هذه نجم نقولوا أأمن وحدة كان نجم نقولوا كي. هنا كمل طول قالك. المشكلة هنا اللي كان حصروك صحيح. وبعدين تعمل مونتاج. هاي هاي. ثم حاجة نحيوها نحيوها. قالوا انت ما عدناش تعمل مونتاج. ضربة الاكسبريس بدأت تشوحيلها ريتها؟ يا هم يسكروا على الصباح هذول. أبار. يسكروا على الصباح. موتورات. موتورة ما موتورات يطلعوا في الماء هذوما للبومب بومب بومبات باش ينفخوا الماء للصعدة. بومبلي هذي. لا اسمع سيدي. الماء شرش. والله صعدة كيسحة. صعدة صعدة. لا توا بدينا ندخلوا بدينا نغرقوا. هذا المطلوب. نزل للمكسيك فما حتى واحد عمل vlog في المكسيك، حتى اللي عمله ما روحش. ايوه هزني انا للمكسيك علاش قلت عم؟ نكسر ال record، فما حتى واحد عمل vlog في المكسيك. نكسر record؟ وكنت كسر انا في المكسيك. كي شدوا كيف فتحوا لي عظامي، كي كسروا لي عظامي انا غاديك. شنو اللي ربحنا؟ تستحق ال risque. كلها عملت في ال favelas، كلها عملت في ال favelas. المكسيك فما حتى واحد عمل. يعني انا ما عمل حد في المكسيك، انا نمشي المكسيك. صحيح، تكسر الدنيا. ايه معلم. كما قال لك نلوج على الترند. نلوج على الترندات كيما رونالدو. كيما رونالدو. سير رونالدو وانت يحكي وحده في ال terrain يلوج على الترندات. كان فما حجامة كي local على الاخر، كل حاجة في الشارع نعمل حجامة عادي. ايه تو شوفوا هذيك خممت فيها. ايه نعملوا حلقة. فما هذيك فما. شنو هو زنيقي شو طلعه؟ غير نتوغلوا شو كل خطوط الضوء كيفية وال poteau. ما مات حد لهنا بضربه تاع ضوء. تفرج كل خبيله خيوط. سعدة جبل بوقرنين. لا لا يخرج الناش واحد لهنا بسلاح. ايه normal. انا نحب يخرج راه. خلينا نعمل شوية محتوى. نعمل شوية محتوى. فينا فض. مش ياكل راسه نهار بتشوره مسكين. فاهم بعد الروعة. لا لا حافظها اخونا، ايه قتلها. تتقطع. قطوس ولد الفافيلا هذا خطير زاد راه. هيا تنقلنا الفافيلا واحدة أخرى. كلها ملونة هذيك. فرد. الحيوط الدنيا. شو اسم الفافيلا هذه؟ هذه اسمها سيداد دي ديوش، هذه مدينة الإله. هذه أول فافيلا تسمى في البرازيل، أصلا فيها فيلم معناها تصور هون. تصور هوني اسمه مدينة الإله. مدينة الإله اسمه سيداد دي ديوش. على اسم الفافيلا. اسمه يعيطوا له CDD، يقولوا له CDD خاطر سي توصل القماقم فيها ما عنده كيا. داد دي ديوش فيها CDD. CDD. قال لك اللي يسكن على الكياس غاديك bourgeois عنده. أنا في ال CDD. هذه ممكن أنت أول واحد دخلت لها هيك سائح. ما نعرفش يعني ما نكذبش عليا، ما انت نجم نعمل لهم فيديو مالا اول تونسي دخل فافيلا. هذه اول تونسي دخل فافيلا. اما بالرسمي هذه فافيلا ما يدخلوهاش يصوروا فيها معناها. هذه خير على ماناش باش نصوروا في البلايص كلها. اي قلت لي déjà قبيليك كيفاش قلت لي معناها لازمنا تراكن وكذا. لازم خطيرة لازم هذا نخبيو الكاميرا فيها. نخبيو الكاميرا شوية ومش بلايص الكل déjà معناها aventure معناها توا بنمشي مغامرة صح. مش عارف شنو مستنينا. يرحم والديك ماناش عارفين. زاد مين هكاك اخويا توا لاباس ندخلوا ونخرجوا لاباس. déjà تواسع. واحد من المستير والاخر من حمل. ما معناها الجو باهي. ريحه الماريوانا ضربه. عندنا محاولة للدخول للمدينة الاله. هو احنا دخلنا وخرجنا لاباس على ساقينا، اما انك تصور بالحق مهمة مستحيلة، مهمة مستحيلة. أنا توا نصور في خارج كما نقولوا في الدخلة نتاعها. déjà اخترنا المكان وكان نصور discrètement من غير ما نحلب. السلاح كي يقول لك عندهم شطاي فرخ صغير هكا، السلاح أطول منه شادوا هكا وكلها torse nu من فوق وسلاحات من هنا ومن هنا، معناها هذا كان فايق بك تصور يقتلك direct. ويمكن تقولوا لي lunettes، معناها فما lunettes تصور بها، مش هذايا ما جبتهاش معايا. ماهيش حل في بلاصة كيما هكايا، خاطر كان فايق بيك تصور بال lunettes لا امل باش تعيش. لا امل باش تعيش. قالوا فرخ صغير قالوا يعملوا شطاير اطول منه. بال GoPro خاطر ظاهر تصور ماكش حاب تعديها عليهم، اما كان تحب تجي تعديها عليهم معناها ال lunettes تولي اختار، اما سلاح ومخدرات هكا ولا رصيد. خويا هذاك هو. دخلت لها قبل انت ذي؟ دخلنا لها معناها تتعدى من غير تصوير، تتعدى تدخل نجم تدخل. تنجم حتى تعيش لنا تكري لنا تدخل لنا. تصور لهم معناها خاطر هذه حاجة من معناها كيما نقولوا احنا محرمات نتاعهم، معناها حاجة يظهر وجهه في التلفزة باش انت تخدم مع الحاكم. صحيح. اي كلها تعسبك البياعه وكلهم يغزرونا. يصير يحب يمشي بحر، هو يمشي بحر تصوروا يلقى اللي هو recherché، فهمت شنو معناها؟ واحنا زاد ظاهرين اللي ماناش من هون، ظاهرين ماناش من هنا، معناها نحكيو على يقتلك على بلاصتك وما عندكش قانون وعنده الحق انه يقتلك خاطرك انت مشيت بساقيك للحومه هذيك. معناها على البلاصة خليك. يلا ولا risque ولا ربي ولا risque. هذا دخلت خذيت فكرة بالنسبة لي انا على les favelas الحقيقيين اللي نتاع السلاح وممنوع التصوير فيهم. طيب برا دخلنا للسوق بومنديل نتاع ريو ذي. ماني شريت مريول في ساو باولو نسيته في ال sac نتاع خصم. والله نسيته، ترى نسيت تشري مريول اخر نكملوا بيه بقية الحلقة. كنت ناخذ مريول فلامينكو اما الحقيقة بريزيل مغري اكثر. شوفوا هاو مريول فلامينكو فريق الشعب. شوفوا مريول هكا camisa do Brasil. Tá 70, amor. كيما هذايا كي 10 ولا ريتو رونالدينو ولا 70 reais. 60 70 إيه، ماخذ انا قداش خذيته 50 ولا 40 Obrigado, خذيته. querido. لاس بريس 70 علاش 70 اش فما؟ ما ادخل لها انت direct انساني مش موجود. Olha, meu irmão, camisa do Brasil tá quanto? Valeu. قد ايه هذا؟ ماشي نزيدوا يطلعوا. ولا نقول الاسواق نتاعنا تونسي في اي بلاشه يقشر، ريت خلي يقشر معاه واحد 50 75. ما فما قماش، ريت القماش تتعدى. يا واخذينها مريول. هاي مريول بقد ايه خلونا في الاخر هو عزيز؟ خلونا 70 هم سماو 70. اما الحقيقة qualité خير برشا حتى من اللي خذيتهم تاع ساو باولو بلاستيك من هنا فهمتني؟ باهي شباب كملوا بيه الحلقة ناخذوا بيه تسيورات. 70 ريال هم العملة نتاعهم ريال ما قلنا لهنا. 70 ريال قد ايه؟ 10 اورو 11 12 هكاك اورو. هيك باهي شنو كان بالتونسي 45 دينار ولا 50 دينار. يلا برا ناكلوا حوايج ما جعتش؟ جعت. ها؟ pastel. ring light وتليفونات ودنيا حاجة تتباهى جو. ها؟ محجم وحده في الدار هذايا ينجم يكون يمكن حاسس ظروفه تعب. انا مسكين من بيته وليتها من بيته وهذا حسيته اللي هو تعب في البرازيل. فهمتش علاش يخدم غادي فاش يعمل، فهمتش فاش يعمل انا في البرازيل. الفتيات بتاع l'école هذوما. تاع l'école اسمع يا سيدي mineur هذوك. انت ما تحبش les mineurs؟ لا استغفر الله. ولا محط حطوا بيه ولا محط. وين الاذواق الكل موجودة؟ انا فاهيش لانها على كل لون يا كريم. على كل لون يا كريم. بلد ال 140 مليون فتاة. اي هما الاناثي لهنا النساء اكثر 140 مليون. حتى الرجال نتاعهم يرحم عمي. ربي يبقى عليهم الستر. هذايا طلعه من الطلعات لله يقولوا لنا ما قلناش نحن وين جينا تو الساعة. احنا جينا لبلاصه touristique عندك على ما قلناش. مكان سياحي. هم السياح هذوك. هذوما هكا كان تحب بالموتور. شو هكا عيطوا لي déjà بالموتور يطلعك تعمل جولة سياحية في ال favela. هذوما هما surtout كي راني نصور يقول لك هذا نطلعوا. اما هذه ال favela تعملها جولة وحدك ما تضحكش. اوه amigo. تونيزيا تونس. هذه العام جات تشري سيتي يعني. مين نعرفوا لو جوارات راني نشبهم شمال راني انا. تونس افريكا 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 brother brother brother. هذه من مروج هذه. De norte da África, mano. Não, tô falando dele não. Eu sei. Tô falando da camisa. Não, você fala sobre a cor dele, né? Não. Não. Que cor dele? بيش يا حب ما عجبوش خاطرنا. اه؟ باش نحي مريول ويولي يغني. تحبني اكحل كده جملة؟ مش مصدق تصير لي ديما الفضايا هذه نحط فيها. Non, na norte da África, o branco. North Africa، North Africa. O sul, tudo. Entendeu? Ah, fica metade, metade, entendeu? شوف الشوافر اللي عملته. Voilà. Mas é preto, eu sou preto. Yes, preto, yeah. الساعة خارجة من الحمام هذه. E é qual canal? قال Canal Please. YouTube. يوتيوب. Canal Prince. Privado é aquele bagulho de. Não, mas é YouTube. Não. عبارة نتحرك هاي. Obrigado, amigo. اسمعني، انت لازمني نهزك في الاجواء اللي نعملوا حلقة معاك في الاجواء الليلية. لا، لازم الاجواء الليلية لازم. كيفاش حلقة خاصة بيها؟ حلقة خاصة. مو قداش؟ هذيك moins 18، moins 18 وبابا وامي من. تنبلوكيوهم. اسمع، عادي يطلعوا متابعين راه العادي. شنو نجموا ناكلوا لهنا؟ هذيك كيما الكبه ولا؟ اسمعني، اعطينا حاجة حلال. انا راني only حلال ونعرفك انت زاد only حلال. ماهيش كل حلال. حاجات بال cheese هكايا، pommes de terre، chicken. Esse hambúrguer com quê? Cheddar, tem queijo presunto. هذه شنو هي ساعة؟ أنت تذكر نص نص hybride، شنو بالضبط هذا؟ Não, presunto não. Queijo OK. جبن. Queijo carne. Carne ناكل عاد فايدة مش خنزير. Esse aqui é de queijo. شوي شوي مش تلفها برمون. Isso aí com presunto também? Pepperoni ذاك ظاهر خنزير، فهمتني؟ هذا queijo كهو هذه. Isso aí com frango. Solo queijo هذه. Isso aí com frango, né? Padrão, é frango. Pode ser dois. Pode ser dois. برا نشوف بلاصة اخرى كان كلها واحد. لا، فما 20. هاي. كاش نحسب. هذه باش يوكلوا الحلوف ريت بتاع فما ريت من اللي دام قالوا فما باش يوكلوا الحلوف. هذا قاعد يتبنن، ياكل في الخنزير ويتبنن. بيتزا يموتوا على البيتزا، هما ما ياكلوش بيديهم لهنا، صحيح هذا ولا؟ هوني ما ياكلوش باش هذه. هذه بالدجاج. دجاج، chicken. وشنو يا اخي؟ وكو ناخذ هذه مع بعضنا. هذه مع بعضنا. شنو عيران هذا؟ ظرف تاع ساكن الولاد والله. ناخذوا مع بعضنا ذي. صحيح كل عيران. تحب واحدة أخرى أنت هذه؟ تحب تذوقها؟ فما كل لا، فما ال boisson الاخر شو اسمه؟ في بالك حتى الحلوى بالخنزير لو عندهم. حلوى بالخنزير؟ اي، حلوى و jus وكل شيء تلقاه بالخنزير. كيفاش jus بالخنزير؟ الجيلاتين هذيك والشحمه نتاع الحلوف يقدوا بيه. الشحم نتاع الحلوف يقدوا بيه jus؟ اي ولا. يعني هي تقطعت الخضرة. حتى ريت مثلا عادي تلقى مثلا ما نعرفش كرواسون تلقاها بالحلوف. ايه صحيح جات الحكاية هذه وشنو؟ حلوة بالخنزير. لا صحيح. جيلاتين. الجيلاتين شنو هذا؟ الشحم معناه بتاع الخنزير ولا؟ يقدوا به، يستغلوا الحلوف في كل شيء. يفتح قلبهم. Guaraná. هاي. Uma Guaraná, por favor. لا، خذ هذيك وخذ زوز هذيك وهذيك. ايه خليها OK. هذه زيدنا الاخرى. Mais OK مريك. عرفتها بتاع الامازون. بنينه هذيك مش حلوة برشا. ايه صحيح هذه هي. هذه حلال راي my friend راي. Guaraná حلال. Free هذه gazeuse. ايه gazeuse، ما هو كي راهو الالوان ما لازمنا. Me dá mais um. انت حلال my friend حلال. تونسي تعرف الشعب نتاعنا يراو الالوان هذوما شو يقولوا؟ يقولوا لا. هو يشبه الاخرى. صحابي يعرفوني. تحسها هيني كان. في تونس يعرفوني مشرب. هيني كان. منظم نعرف. عرفوني مريقل منظم. ايه والله منظم والله عزيز عز الناس والله. يا اخي زوز خذينا. علاش ما خذيناش حاجات مختلفة باش نذوقهم بعضنا؟ ما فماش حلال. كل حرام. كل خنزير، شاكل خنزير دوخوني. خلينا نترشقوا ذي. وتوا حلال يعني الدجاج مذبوح يا اخي، ذبحينه الدجاج. مخنوق، ساعات تلقى الدجاج مخنوق. مخنوق راه منقل، دجاج منقل. يحكي بالكدا brésilien عزيز، يحكي يقول لك portugais مش brésilien. خبره في الترشيخ. واحلى تبكادير ربي يخليكم. باهي باهي ما. نقعدوا غادي. ما ترقدوش عاد في الشات. مالا jus d'orange، شبيه jus d'orange؟ مخنوق ولا الضوء؟ يضربوه بالضوء. jus d'orange الخنزير. يا ولا حوال يا ولا حوال. الطقطقة تحبوا على الطقطقة دلوقتي تو مازال بكري مازال بعد حتى 11 نطلعوا كيف. ممكن حتى قبل انت نزيد شوية احنا نسكروا من هنا وبعدين نمشيو للطقطق. اصل لازم نرتاح شوية نتاع ربع ساعة كيك وبعدين نطلعوا تيك توك. اكيد اكيد باهي راني في انا قاعد نركب في اسبانيولي على البرتغيز. هي كل latine اي latine عندهم في فرنسي شوية. ايش سمعت؟ ولا ما سمعت. على ما تشوف قال لك عندهم شوية فرنسي، فهمتش منين جايبها الفرنسي على الاسبانيول. هكاك وحده هكاك عندهم شوية فرنسي، في البرازيل يحكوا فرنسي. شكارة كحلة ديما تبع l'identité هذيك اللي انت تونسي. Ça va. Come ti chiamo? Che? Come ti chiamo? Pare Eduardo. Pare Eduardo. بوري بلاتا. يطلع خوه مافيوزي تعرف يجي نقبو تو. تعرف يجي كسكسو my friend غاديك هو صاحبه هذاك العزيز. ولا عطشته. نين على شو البنين؟ هذا حب وني كل شيء بال couvert ما ياكلوش بيديهم. نظاف ياسر لهنا ولا منظمين على الاخر. عندهم عيب كي تاكل بيديك. انا بالطبيعة ناكل بيديك. بسم الله. هذوما راهو شوية كيما الهند راهو فاهم ال risque. سياستك كيف عجبتك؟ ها؟ ما عجبنيش. من علاش تجيب تشرينا؟ دجاج تحسوا دجاج وجبن مع pâte نتاع وحده. نتاع شو اسمه نتاع pâté. هكاك ماتشات شنو الماكلة هذيك اللي ياكل فيها؟ الماكلة باليد صحية اكثر من الفرجيته والمغارف. هذه ناكل حتى بساقي انا ما يهمنيش. خويا انا نحب نمس النعمة بيدي. ناكل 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 شاريني بيدي بساقي. ديما لازم ما نحمليش انا فرشيته ولا ما نحملهمش. اما ساعات فما حاجات ما تنجمش تاكلها من غير سامحوني في الكلمة حاشاكم وحاشا اللي يسمع ال crêpe. Oui ال crêpe ما تنجمش تاكلها بيديك، ما تنجمش تاكلها بيديك. لازم معناها فرشيته وسكينة. سامحوني في الكلمة. Mais حاجات اخرى الكل بالحم كيفاش تاكلوا؟ كي ما تشدش كعبة الكتلات وتبدا تعض كالنمر. مش اللحم الكل تو مثلا يتاكل باليد. مش ال filet هذوكم البقري. البقري يعني. البقري ولا لا البقري لازمو سكينة. والواحد مثلا خويا مثلا ما نجمش ناكل الحوت بالفرقيت، نبعد في العباد تاكل الحوت بالفرقيت. بالرسمي الحوت انا كي ما نحليهاش العنفوق نتاعها الساعة، الحوت لازم تنحي العنفوق التالاني وبعد تحلها في اثنين وتبدا ترم وقت الضربة نتاع الصباع اللي معها الكمون، فما نقره مع الكمون، فما الصباع والكمون والزوز مع بعضهم، يعطي يقوم ماهيش عادية. كيفاش تاكل بالفرقيت؟ ضربة اللي تمسح في البيبه. في البيبه تحطها يدك. ولا ربي كلها كيك كلها كيك كلها كيك. لا فما عباد تقشر في الحوت بالوحدة، لو فرشيته والمغرفه تعمل هكا بعد تنحيك الجلدة من فوق، تعمل هكا تحط هكا على جنب، بعد تعمل هكا بعد هكا وتزتك. ربي معاكم خويا، ما نجموهاش احنا ولا ما نجم. تختار من التيك توك انا راكشين ولا ماذا بين ولا ماذا بين، ما عينيش نمشي تيك توك ولا ما عيني. توتير اعصاب. عليه مال. لازم نقول لك عليها، خاطر لازم تجرب. انا معاك في التجربة. لازم تجرب. اما مش نجرب بظلفه. جوعتوني زعتة وشتيت حاجة حلوة انا. والله العظيم شتيت حاجة حلوة هكا. كيما هكا. وزي ما خذيت منها زوز نحن. يا ودي مش غالية راهي. يا ودي شيمنا في الغلية نحن. ما واحد يحب يعبي كرش. ليه؟ لكن انت ما عجبتكش. ما عجبتنيش برشا عادي. زيد ما نحبش الحقيقة ناخذ حاجة كبيرة ونخليها ما ناكلهاش حرام. لازمنا نكملوها، نكرموا النعمة. ما فماش حاليا. نشوفوا واحد من المتسولين نعطيوهم. يا my friend داخلين اخطر احياء الفافيلا. بالحق هذايا قلبك يضرب في 3000 كي تدخل عزيزه. ماشيين في زنقه يمين ويسار كلها سلاح، كلها سلاح، واقفين بالسلاح. خارج الفافيلا هذايا ملعب هكا يكوروا فيه ستاد، ها ستاد نتاعهم هذايا في وسط الفافيلا لهنا. لهنا. Ele é onde? Tô aqui, ele vai. Deixa a gente. Pensando, estamos chegando. اسمنا هذيك normal، هذيك ما تعيش في الفافيلا، هذيك جيبوها لنا لهنا. يا جماعة صاحبه مافيوزي هذا. جولة في الفافيلا برا للمجهول، معناها باش تبدا في بالكم راهو تعرفنا على هذايا باش دخلنا يعرفوا عزيز معرفة قديمة، اما باقي راهو فماش ثقة، راهو حتى شيء ما مضمون. يعرفوا à travers حد اخر باش تفهموا، اما باقي موش امان. نجم يهزك براكيك ولا يقتلك ويسيبك تروح ترجع. معناها ما انت عرفت كيفاش تدخل له. ها؟ قالوا يقتلك وتروح. يقتلك وتروح. روح سام في الصندوق. فرش عزيز اسمع، باش تخلي انا قدامك شوية. باش الناس كما تشوفوا السلاح، ان شاء الله يخلينا نصوروا السلاح. فرش كل وسخ في الفافيلا. هو تعرف كنت تحضر لهنا باش تقطع ولا طلع الدوز بالرسمي، طلع الدوز. اوه ده تريسكي يا قدور كيف هكاك. ليه خويا ولا ما نعملها، ما نعملهاش. ودي بو عايلة انا، بو عايلة بك مسيب انا كيك جاي به عندي عايلة براي على ما يربي انا راه ولا لا. ليه خويا؟ طيح ريتها طيح. تفرج الدخلة هذه لهنا. زبون خليوناش نصور. ها يا خويا عذبونا، خليوناش نصور. قدامك سلاح مطيش وانت ما تنجمش تصور. وين نوصلوا للسلاح يقول لك سكر ما تصور شيء. وين النار؟ انت وجهك مكبوس راك، خف روحك شوية عزيزي. هو سلاح يكبس راهو نار. لهنا عندنا الحق تصور. المشكلة الزناقي هذوما يخرجوا منهم مع بصر صوت بالسلاح، ولا يبداو ياخذكم بالسلاح، يعني لازمك تطيح. كيما جاتني قبل قالت لي طيح. سيدي المكسيك انا نتصور. نعمل فلوجات، اي نعمل فلوجات، نحب نعمل لكم فلوجات، ها نعمل فلوجات، نبدا نمشي ندور ونصور برسمي ولا باهي. OK ها وين تحب نمشي تشات؟ وين تحبوا نمشي؟ اكتبوا لي وين تحبوا نمشي. Aqui, ó, ia dar pra ele filmar tudo, sabia? Até para cima. وين تحبوا نمشي؟ وين؟ نمشي لبالي. نمشي قروية، الجزائر، حي هلال، جبل الأحمر، بن عروس، الرازي. بالرسمي قادر نحب تدخلك الرازي يعني، تعمل vlog في الرازي. علاش؟ يجيك مهبول من تالي تعرف. عليه نلبس طل بعد في راسي. علاش؟ كيف سيدي حسين محمدية؟ كيفاش اللي يحكي هذه في الليل؟ بالرسمي اللي يدخل في الليل. OK OK. Posso? Sì. انتي يحكموا لهنا، هي اللي تقول لي وقفوا صوروا ما صورش ولا يحكموا نسي ولا هاي كشاف هذا. تشوف سلاح من بعيد، تعرف بلاصة اللي فيهم سلاح، قول لي طيح، قول لي طيح، تقعد فيه. شنو هو كشافه؟ كشافه ونص. هنا اكثر امان شوي، هو فماش الامان. عزيز وينك يا عزيز؟ باشا كيك يا باشا. باشا قال لي صور لهنا، هذا الخرجه نتاع ريت ما بقتش عمل لي، قال لي OK non non من تدخيل وتخريج ال GoPro. صور ما تصورش، صور ما تصورش. هذه الخرجه نتاع الفافيلا تسمى، خاطر متاكدين فما سلاح ولا هنا، donc خليك تصور. اللي بيه الفايدة خليناه ورانا هو. فايده واحد دخل الفافيلا الحقيقية والخطيره وشاف. تخزر انت هذه اللي هازين معاهم مكبوس، هذه انت محضرينه قبل في الفافيلا هذا ولا مش عارف. في السلاح ولا expérience صعبة واحد عشر، راهو بتبدا قاعد ودايرين بيك 20 واحد 30 واحد كلهم بسلاح. انا واحد يقول لك بركة ما عادش عيني نصور اعطيني نخرج. لما حالة حبيت نصور شوية سلاح، اما مستحيل عملها. مستحيلة مستحيل، يخافوا على رواحهم هم. مستحيل، لان كل يعني تشوف فيهم صحيح معناها مزبطين. هما ما يخرجوش من الفافيلا، خاطر المشكلة كي تصوروا انت يهبطوا اللوطه الحاكم direct يشدهم، فهمتني؟ وصارت هي ذاك علاش ممنوع التصوير. يهبطوا اللوطه للبحر ولا ريو هكا ولا. والشيف نتاعهم ما يحبش كيفاش. حكينا مع الشيف نحن. والشيف نتاعهم كيفاش. والله الشيف والله gentil راجل، والله جا قعدنا بيناتهم على جاب لنا كراسي قعدنا، قالنا راكم رجلين ما تخافوا من حد شيء، tranquilo tranquilo، فهمتني؟ عسيلو négociينا في التصوير ولا التصوير ليه، قال لنا ارجعوا في الليل. في الليل هذايا صعيب نخرجوا في الليل. نرجعوا في الليل قال. شي تبقى تقطايع من شو؟ نرجعوا في الليل ولا؟ نرجع bien sûr. ورجعوا الايام. لا لازم حفلة في الليل، شو الحفلة نتاعهم في الليل؟ انا لقيت واحد بقلبه. لقيت واحد بقلبه خاطر الصدمة ما يسهل هذه والله، ريسكينا برواحنا ولا إيه؟ انا قلت لك انا ما نعرفوش احنا ندخلوا برا نرجعوا في الليل نعملوا سهريه. bien sûr لازم السهريه نتاعهم. نسقنا مع الاخت مالا نعملوا كل شيء، نركحوا كل شيء، الامور كلها راكحه. مالك ها الحلاقين هاي ها حجامة في الفافيلا. توا الى الفافيلا السياحية. ميراج. ما خرجوش ياكلوا في كسكسي. لا السياحية اللي اي حد ينجم يجيها معناها. Déjà باش تفهم ليه سياحيه، ال tour تتباع في Get Your Guide تشريها ب 30 دولار، 35 دولار، تجي لهنا تدور تصور على روحك. اما المناطق اللي فيهم سلاح امور اخرى، موضوع اخر، و interdit انك تصور وعادي تموت معناها على بلاصتك. اما هذوما هكا فما بلايص نجم تجيهم بالطبيعه، فما بلايص لا. Et voilà، شوف. ليه بحرهم وجبالهم والدنيا. والله piscine من غادي وركشين يا جماعه، هايله. شكون هذا؟ متاكد هذايا بقري ولا خنزير؟ نسال فيها حتى. قال رانا ما نجحه. Né? Depois. Obrigado. هاي تاكدنا طلع بقري. هاو لا، عبارة مرقه بطاطا، لحم بطاطا ومرقه ولحم، اجيب لك معاها الروز و bon ماهيش مغرية برشا للامانه، ما تشيش برشا، اما وكان نذوق ونجرب ان شاء الله فيها مصرف هبط. هاي البطاطا عنده اسم plat هذا ولا؟ اه. شنو؟ اسمه costela com batata portuguesa. مخيبه ال costela ذي ولا مخيبه؟ يطير الشاهي. برازيلي معناها. برازيلي. تيك توك شبيهم هبلوا؟ شبيهم؟ مش فما شنو هي الداء اللي ضرب؟ شنو هو المرض؟ ايش عندهم؟ شبيكم؟ مش فما شنو هي الهبال؟ مش فما. فما حركة في التيك توك. فما حركة في التيك توك، شكون؟ برشا برشا.